كتير عم نسمع مصطلح العلاقات السامة مؤخراً على السوشيال ميديا. اليوم حبينا بس نعرفكن عنه. نحن معنا فريق أخصائيين، بس نحن كفريق العمل جمعنا شوية معلومات وجبنا لكم إياها بهالفيديو. العلاقة السامة هي علاقة غير صحية، ممكن تكون مع أهل، مع صديق، مع حبيب، مع زوج أو حتى قرايب. هي علاقة بتأذيك نفسياً وجسدياً، بتأثر على نوعية حياتك، بتفقد فيها الإحساس بالأمان، بصير عندك عطول تعلق مرضي بالشريك، بتحس أنك عطول مضطر تقدم شرح وتبرير لكل تفصيل بيمرق معك. هي علاقة بيفتقر فيها الأشخاص للتواصل والحوار والتفاهم بين بعضهم. دايما الضحية بيكون هو الضعيف، ودايما بيتعلق بالشريك وبالخوف من خسارته على الرغم من الازدراء والإهمال. من أهم صفات هاي العلاقة إنه الضحية دايما عنده قلق من ردة فعل الشريك، دايما عنده قلق من تصرفه إذا كان صح أو لا وشو ممكن تكون ردة الفعل عليه، دايما عنده خوف إنه الشريك ما رح يرضى، وغالبا بيخاف لأنه رح ينقلب الحق عليه. دايما بيكون دايما في تقليل من طرف الشأن الآخر، دايما في ازدراء، دايما في إهمال. بيتولد عند الضحية الشعور بالذنب، بيكون دايما موضع شك ودايما موضع تبرير، وعطول بيحس إنه الحق عليه. بيصير الضحية عطول يجمل تصرفات الشريك قدام العالم، ودايما يلاقي له تبريرات لتصرفاته المزعجة، ودايما بيحاول يجمل أي شيء ممكن يعمله. كيف ممكن نتعامل مع الشخصية السامة؟ أول شيء لازم نعرف إنه في مشكلة لنقدر نحلها. من أهم الخطوات إنه لازم نرسم حدود لهاي العلاقة، شو المسموح يصير وشو المسموح ما يصير. بنحاول نتجاهل قدر المستطاع. غالبا الشخصية السامة دايما بدها انتباه واهتمام، فنحن نحاول نتجاهل قد ما بنقدر. أهم شيء لا نوقع ضحية الإحساس بالذنب. لازم نعرف حالنا أكتر، نركز على نقطة إنه مو نحن الشخص الملام. لازم نحسن نفسنا ونحسن صحتنا النفسية، نعزز ثقتنا بحالنا أكتر. بالأخير خلي ببالك شغلة، إنه أنت دايما تستاهل حياة أحلى، وإنه أنت الشخص الوحيد المسؤول عن سعادتك.